Salam alaikum. Dans la vidéo précédente, le chapitre de circuit économique, je finis les agents économiques, je finis les opérations économiques. Dans la vidéo, on va voir les flux économiques et le circuit par agent et par fonction. Pour comprendre cela, on va prendre un exemple. Des entreprises ont vendu 500 000 dirhams de biens et services. 500 000 les ménages et les administrations publiques. Donc, pour mettre le chiffre un circuit, on va mettre en relation les agents économiques. On a les entreprises, les ménages et les administrations publiques. Donc, la situation, on a les entreprises, ils ont vendu des biens et des services. Donc, on a biens et services. Les ménages, le sens de la flèche sera touché d'accord. D'autres biens et services, les administrations publiques, biens et services. Les ménages, 500 000 et les administrations publiques, 200 000. Bien. Je trouve que l'entreprise fait mon carré. Le paiement, plus 300 000 les ménages. 200 000 dirhams des administrations publiques. D'abord, les services, nous sommes les entreprises vers les ménages. C'est le flux. C'est ce qu'on appelle un flux. C'est un flux. Donc, c'est un mouvement. Un mouvement de quoi? De biens et de services. Le mouvement, l'agent économique vers un autre agent économique. C'est شنو هما الانواع ديال هاد لي فلو؟ عندنا لي بيان اي لي سيرفيس وعندنا فلوس لا موني. الوغ هذا كنسميوهم دي فلو فيزيك ديال لي بيان وعندنا دي فلو مونيتير. مزيان. غير بارفو فاش كنقولو فيزيك يعني خاص شي حاجه تكون توشابل بحال هكا لي مارشانديز. Parfois, on a des services de qui sont intouchables. C'est là que nous avons physique, réel. Des flux réels. On a un flux réel. Au niveau monétaire, il y a la monnaie. Parfois, on a le crédit. Ou là, ما كتكونش لا موني كتكون كريدي او لا تكون مثلا كتشري دي زاكسيون ولا شي حاجه اللي هي ماشي بالضروره مونيتير. هادشي علاش كنسميو فينونسي. دونك هادو ce sont des flux réels وهادو تقطع دي flux financiers. مزيان. دابا هادشي هذه هي الطريقه باش كنقراو السيركوي ايكونوميك في السنه الاولى باك. فاش يلاه كنبداو السيركوي ايكونوميك بالنسبه للسنه الثانيه اولا بور سامبليفي اون جينيرال ميم في لا بروميير اني شنو كنديرو؟ ما كنبدلوش هادو كلهم لي دو. اش كنديرو؟ كنبدلو غير لي فلو فينونسي اولا مونيتير هما اللي كيهمونا في ليكونومي لان اي حاجه عندها المقابل ديالها. الوغ شنو كنديرو؟ كنديرو هنا فونت de biens et services. شحال القيمة؟ 300 000 dirhams. شنو هو لاجون ايكونوميك اللي دخل لا موني؟ لونتربريز. داكشي علاش لا فليش غادي تجي من عند لي ميناج فيغ لونتربريز. بنفس الطريقة كنديرو بور لادمينستراسيون بوبليك et les entreprises. غادي نديرو également vente de biens et services. ونديرو 200 000. ممكن نديرو غير عطاونا فونت بحال هكا فونت. بارفوا ممكن يقول لك لي ميناج اون كونسومي اولا اون ديبونسي كنديرو لا كونسوماسيون 300 000. سي باغي ليسونسيال هو هذا لو سونس ديال لا فليش وشحال لا سون. مزيان. دونك ما كنكثروش علينا بحال في لوكال الاول كنديرو فلو فيزيك فلو ريال اي فلو مونتير بوحدهم. نو كنديرو غير واحد لو فلو مونتير بوحدو وكنجمعو فيه كلشي. مزيان. حاجه اخرى اللي جديده في الدرس أننا إلا عقلتو لو بروميير شابيتر كنسميتو لو مارشي. دونك حنا قرينا لو مارشي لي بيان اي لي سيرفيس فين كيتباعو في لو مارشي. داكشي علاش اون دوا انتيغري لو مارشي. الوغ نحيدو هذا ماشي هذا هو الرسم الحقيقي.
الرسم الحقيقي غادي يكون بحال هكا. خاص ضروري يكون عندنا لو مارشي دو بيان اي سيرفيس. ومن انطلاقا من المارشي ضروري خاص لي زونتربريز شنو كيديرو؟ ils vendent كيديرو لا فونت في لو مارشي. les ménages كيديرو لاشا من لو مارشي. les administrations publiques كيديرو لاشا من لو مارشي. D'accord. Alors, on a les ménages, ils dépensent combien? Chaque كيصرفوا 300,000 درهم. Les administrations publiques كيصرفوا 200,000 dirhams. Et les entreprises, ils ont une recette de 500,000 dirhams. Total ديال هاد الجوج. القضية واضحة. Les entreprises كيبيعوا لا مارشانديز في المارشي. بالمقابل كيدخلوا فلوس. هاد الفلوس منين كيجيو من عند لي ميناج ومن عند l'administration publique بالنسبة لهاد الحالة اللي عندنا. دونك هذا هو لو سيركوي ايكونوميك باغ اجون. تيكون فيه لي زاجون ايكونوميك، اجون ايكونوميك. ممكن مثلا نزيدو هنا لي انستيتيسيون فينونسيير. نزيدو نطورو شوية هاد السيركوي. مثلا عندنا هنا لي انستيتيسيون فينونسيير. مثلا لي زونتربريز دارو واحد لونبران من عند لي انستيتيسيون فينونسيير. الوغ لونبران الفلوس فين غيمشيو من عند لي انستيتيسيون فينونسيير فيغ لي زونتربريز. امبران ديال واحد راسهم مثلا مليون ديال الدرهم باغ اكزومبل 1 مليون دو درهم. في المقابل لي انستيتيسيون فينونسيير شنو غادي ياخدو دي زانتيغي. لي زانتيغي مثلا ديال 50,000 درهم باغ اكزومبل. Les institutions financières ou les ménages et les entreprises, ils payent des impôts. كيخلصوا ضرائب للدولة. بالتالي خصنا نزيدو هنا les impôts. مثلا هنا impôts. Supposons 150,000 dirhams. Également l'État ou l'administration publique كتخلص la CNSS ou la prestation sociale des ménages. Donc, ممكن مثلا نديرو هكا ونديرو بريستاسيون سوسيال. نديرو واحد راسون بريستاسيون سوسيال مثلا 350,000 درهم بوغ لو ميناج. هذا هو لو سيركوي ايكونوميك. يعني كنخدمو على حساب لي زوبيراسيون اللي عاطينا وكنزيدو هنا لو مارشي دو بيان اي سيرفيس. ممكن نزيدو مارشي دو كابيتو، ممكن نزيدو لو مارشي دو ترافاي. الا كان مثلا لو سالير que versent les entreprises aux ménages كيدوز على المارشي دو ترافاي باش لي ménages كياخدو لو سالير. داك لو سالير ils le dépensent في لو مارشي دو بيان اي سيرفيس وفي لي كوتيزاسيون سوسيال في لي زامبو اي لي انتيري ديال لي انستيتيسيون فينونسيير. هذا هو لو سيركوي ايكونوميك. غير هذا السيركوي ايكونوميك il englobe les agents اللي كاينين à l'intérieur du pays. alors que on sait bien qu'on entretient des relations avec l'extérieur. تيكون عندنا علاقات مع l'extérieur. داكشي علاش كنزيدو لو ريست دو موند. إلا كان سيركوي ايكونوميك فيه غير هاد لي زاجون كيتسمى ان سيركوي ايكونوميك فيرمي. ان سيركوي ايكونوميك فيرمي. وإلا كان il entretient des relations avec le reste du monde, des relations ديال exportation et importation. فاش كنديرو exportation كندخلو devise. فاش كنديرو امبورطاسيون كنخرجو الدوفيز. شي علاش لا فليش خص تكون بحال هكا. الا كان عندنا لو ريست دو موند كنسميوه ان سيركوي ايكونوميك اوفير. يعني il est ouvert sur le reste du monde. Bien, le principe ديال لا كونستركسيون ديال لو سيركوي هو هذا هو اللي خصنا نعرفو اننا في ان سيركوي نورمالمون خص يكون عندنا ليكيليبر entre les ressources et les emplois de chaque agent économique. Les ménages داكشي اللي كياخدو لي ريسورس من الصالير و لي تريتمون ومن لي بريستاسيون سوسيال خاص يكون قد داكشي اللي كيصرف. ابار انهم الى داروا تيزوريزاسيون يعني حطوا عندهم فلوس في الدار ما خرجوهمش للسيركوي ايكونوميك. حيت لو برانسيب شنو هو؟ فاش يكون عندك فلوس شايطين ما صرفتيهمش كيتسمى ايبارن. خاص يمشي لي زانستيتيسيون فينونسيير تحط هنا عند لي بون باش لي بون كيعطيو سو فورم دو كريدي من لي زونتربريز الى لادمينستراسيون بوبليك اي ميم دوطخ ميناج وحدين اخرين اللي خاصهم لو فينونسمون. بيان هذا هو السيركوي ايكونوميك قلنا باغ اجون. كيبقى لنا لو سيركوي ايكونوميك باغ فونكسيون حتى هو خصنا نردو مع البال.
Le circuit économique par fonction كيجمع لنا ثلاثة ديال les grandes fonctions économiques. اللي هما اش؟ أول fonction في l'économie هي la production. يعني الإنتاج. حنا شنو كنديرو؟ كنصنعو لي زونتربريز اللي كاينين كاع المهم لي برودكتور اون جينيرال كيديروا الانتاج وكيديروا واحد الحاجه سميتها لا فالور اجوتي انطلاقا من هذا الانتاج كيديروا واحد القيمه مضافه. هاد القيمه المضافه شنو كيوقع ليها؟ كنديروا ليها لا ديستريبيسيون ولا لا ريبارتيسيون ou bien distribution. نفس المعنى répartir ou distribuer. Alors, فاش كنديرو برودكسيون دوك الفلوس كيتوزعوا على دوك لي زاجون ايكونوميك اللي ساهموا معنا في هذا الانتاج في لا برودكسيون. شفنا في لي زوبيراسيون ايكونوميك لي زوبيراسيون دو ريبارتيسيون قلنا كاين دي revenus de travail et de revenus de propriété وكاين دي revenus secondaires اللي كتعطي ليطا. مزيان ابخي لا ريبارتيسيون شنو كيديروا الناس بهاد الفلوس اللي كياخذوا بهاد لي revenus كيمشيو كيديروا بهم دي ديبونس. كيصرفوا. Donc la répartition se forme de quoi? De revenus. سواء des salaires ou la dividendes. اللي كياخذوا هما كيديروا دي ديبونس. هاد لي ديبونس هادو se forment de quoi? بالنسبة لي ménages et les administrations publiques qui de la consommation finale, les entreprises qui de la consommation intermédiaire, qui de la formation brute de capital fixe pour reproduire. Parce que de la production, qui de la valeur ajoutée, répartition, distribution, dépenses, production, répartition. Donc le circuit par fonction, الأهمية ديالو كتجلى فيه. غتبان لنا في الدرس ديال لي زاغريغا فاش غادي نبقاو نحسبوا لو بي بي غنحسبوا انطلاقا من هاد ثلاثه ديال لي زابروش ولا هاد لي تخوا زوبتيك. دونك سالينا الدرس ديال لو سيركوي ايكونوميك كما قلت لكم هو غير ان رابيل ديال الدرس ديال السنه الاولى بكالوريا وزدنا فيه شي اضافات بسيطه. كما العاده غادي نخلي لكم ان اكزرسيس او دو زيكزرسيس في لو سيت ماي باك ايكونومي نعاود نكتب لكم السميه باش اللي ما عرفهاش ماي باك ايكو. دونك انا غادي نخلي لي زيكزرسيس وغادي نخلي لو ليان في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو كوم سا vous pourrez travailler un exercice وبطبيعه الحال الاسئله راه مرحب بها في اي وقت. في لا فيديو سويفونت ان شاء الله غادي نشوفوا لي زاغريغا ولا كونطابيليتي ناسيونال. هذا الدرس هذا طويل شويه وفيه شي حاجه جديده يعني خص يكون دي بريروكي شي حوايج تكونوا عارفينهم من قبل بحال لا فالور اجوتي مثلا بحال لا كونسوماسيون لي بارم هذا وفيه شي حوايج جداد مي غنحاولوا نمشيو معاه شويه شويه غادي نقسموا على بزاف ديال لي فيديو باش يجي ساهل لفهمنا. ونتمنى انكم تستافدوا معنا في هذا الفيديو. هذه راه غير واحد المساهمه بسيطه اللي قدرنا نديرو